ما عنديش ما نقول اكثر من اللي قالوا الناس والاخوة والاخوات على ليلة الرعب اللي عشناها البارح. كانت ليلة مشهوده، كانت ليلة تاريخيه. عمري في حياتي ما كنت نتوقع بانني غادي نعيش ديك الحاله. علاش؟ لحقاش تنطالبوا بحقنا، كنا سلميين تنطالبوا بحقنا ومعتصمين على حقنا وبس. ولكن كلمة اخيرة تنقول المسؤولين bravo و chapeau، لحقاش تتنصروا وتتأيدوا الظالم على المظلوم. انا كلمة واحدة اللي غادي نقول، العزاء ديالي وديال هاد الاخوات كلهم، باننا الله يمهل ولا يهمل، وباننا مظلومين ولسنا ظالمين، وبانها دنيا فانيه وليست باخره. ويتمتعوا بالدنيا ديالهم، خليهم يعيشوا الدنيا ديالهم وهنيئا لدنياهم. وحنا لينا الله، ربي غادي يشوف من حالنا وربي غادي يشوف هاد السنين. بغينا على البارح، بغينا على المأساة ديال البارح. يعني كان فيلم هوليودي غادي يدخل التاريخ ديال البارح. زعما لا اله الا الله. وشكرا للسلطه، يعني شابو، ويستحقوا الترقيات ويستحقوا الوسام على داكشي اللي داروا البارح في وليات، في عيالات مكسورات الجناح، لا حول لهم ولا قوه. شكرا بزاف. اختي، بارك الله فيكم.